السلام عليكم. تحية نضالية لجماهير الشعبية داخل الوطن وخارجه. أحييكم من المغرب المنسي المقصي غير نافع رجل في الرشيدية. اليوم غادي نهضر على القمع في المغرب، وآخر مسيرة هي مسيرة الأساتذة المتعاقدين بالرباط. في الحقيقة القمع في المغرب هو ممنهج ومقصود منذ سنوات خالت. علاش؟ لان هاد الدوله الديكتاتوريه مقلعه عنا حقنا، واي مواطنه ولا مواطن بغى يطالب بحقه كيتقمع، وهذه راه ماشي مسؤوليه. ان في الحقيقه باش الشعب يتقمع، ايوا ضربي الفكره الدوله. علاش؟ لان هاد السياسه ديال المقاربه الامنيه راه ما خداماش في هذا الوطن، باش نكونوا واضحين، ما خداماش وما قريباش. علاش؟ لانها الثروه توزعات بين الخونه. اقصد بالثروه فرا الفوسفات، فرا الحوت، فرا الفلاحه، فرا الذهب، فرا الفضه، فرا الاموال اللي كتدخل بالسيول من صندوق النقد الدولي اللي كتقترض، واخر المطاف كتخلص من جيوب هاد الضعفاء هادو اللي كيتقمعوا. لكن المغرب اش فيه؟ ورونا اش في المغرب. الا مشينا للصحه ما كان غير الويل، بنادم كيموت الموت البطيء. الا مشينا للتعليم ما كان لا تعليم ولا هم يحزنون، قضاو عليه. فرا التعليم العمومي، فرا مجانيه التعليم. الا مشينا للعدل ما كان لا انصاف ولا هم يحزنون. وهذا هو الوطن بهذا المفهوم. لان في الحقيقه انا كنكرر باللي هذه المقاربه الامنيه راه ما خداماش في هذا الوطن. علاش؟ لان الانسان خصكم تعطوه حقه في هذا الوطن. اين هي حقوق الانسان في هذا الوطن؟ اين هي؟ عيتونا بالهناء وعيتونا بالاستقرار. فين راه؟ وروه لنا في شي قطع، وروه لنا في شي ميدان. ما كان والو. ولكن باش نكونوا واضحين ان هذه السياسه الممنهجه ديال القمع راه ما خداماش في هذا الوطن. ونوضوا ورونا حنتي ديكو، نوضوا عطونا حقنا في هذا الوطن. راه كل شيء تكشف، وكنحمد الله على هذا العالم الافتراضي اللي فضح كل شيء، هذا العالم الازرق. ولكن الحمد لله نحن ابطال في العالم الافتراضي، ونحن ابطال في الشارع. لان ما بقاتش شي حاجه كتخلعنا سميتها المخزن. علاش؟ لان حقنا منتزع. والحبس راه ما كيخلعش الشرفاء الاحرار، لان من قلب السجون ينبع الثوار. وراعي التاريخ، قراو التاريخ شويه، انا ما قارينش، قراو التاريخ. ولكن انا كنقول باللي خصكم تعطونا حقنا في هذا الوطن. راه شوفوا الواقع المغربي المزري ما عيشوا اليومي. شوف الناس مساكين اللي راه مشرده، شوف الناس اللي راها كتسعى ماده يديها، شوفوا الناس اللي كتنتحر يوميا. هي في 2019 راه كاينه شحال من مدينه انتحرت فيها تقريبا كدا 20 واحد. اش هو السبب؟ السبب هو هذه السياسه الممنهجه وهذا التفقير وهذا الويل الكحل اللي كاين في المغرب. بنادم كيوضع حد لحياته. اش بقى في هذه الحياه؟ لان اقدس قانون هو واقدس حق هو الحق في الحياه، وبنادم يوضع لحد لحياته راه كيتسمى راه وصل السيل الزبا. وهذا المخزن ما مسوقناش، وطالق لنا جحافيل ديال القمع باش انها تضرب المواطنين. اش ايوا نوضوا عطونا حقنا، نوضوا بركه من الخوال الخاوي، بركه ما تضحكوا على الناس. وفي الحقيقه هذه السياسه ديال الانتخابات راه دارت الخنز في هذا الوطن. هذه السياسه راه واضحه، راه حنا سنين هذه حنا مقاطعين ما كنصوتوش. واش تصوت على الشفاره؟ لان الهدف ديالها هو تلميع صوره المخزن برا، واغناء الغني وتفقير الفقير. راه كتطلعوا الجبل وكيعطيك بالحجر. وهذا ميساج لهذا المخزن وميساج لهذه الناس اللي كتصوت عليكم بالمقاطعه. راه ما كاين الا الاجرام وما كاين غير تهوديه. والمغرب باش نكونوا واضحين 10% راه كتعيش في الجنه في البطخ، والشيء الاخر كيلحس التراب وكيعرف رحمه الله. هذا الشيء اللي كاين. وهذه القصيده ديالي اللي غادي نختم بها هذه المداخله من الديوان ديال الزجالي مرارات، اللي كيعبر عن مراره العيش وانتهاك جميع الحقوق الاقتصاديه والجماعيه الفرديه في الفرديه والجماعيه في هذا الوطن هذا. وهي كالتالي: الكلام على الفقراء هذا اليوم كثير ومعروف عند الكبير والصغير في المغرب، بلاد الخير والخمير، بالفلاحه، القمحه، الذره، الشعير والحوت والفوسفات والصيد البحري والبرام في التصدير. لكن هذا الخير رجع نكذب التشفير
وتسمى كبيره بالفقراء في هذا الواقع العسير. حيت السؤال واش فقر ولا تفقير، لان نلقاو الفقراء اكثر من الفلوس على حسب الاحصاء الاخير، والفقير في بلادنا غني عن التعريف هو صغير قدام الكبير. وعلاش؟ حيت حق تهضم الملايير وكالوا المقدم والبرقاق والبرلمان والوزير ولا وزيعه بالنهب والتسمصير وحال يشفي. والواقع شاهد بلا تنظير في البوادي السرود حبلات تقرير السعايه في كل مكان عموم كثير من الاعاقه على وجه البصير. اما داخل الدوار القصر تعرف بشكل كبير ما كان غير الهجاله ومعدوم وجه المصير. اما المدن السكان الصفحي والقصدير الحالات بكي علموا المشاعر طلبوا بحال الضباب صباح العيد الكبير شي بالحمو شي ولاديه قدير وما يعرف المزغلين مضروب عند التفكير. والغلاء في المواد والزياده الفواتير الزيت زادوا فيه النصب الطبالغيات والبندير وقالوا على هذه الزياده كلام كثير. ايوا بزاف على علماء صندوق النقد الدولي جات النوعير، لكن شكون الضوابط والمعايير باش واحد يكون في السماء والاخر في قاع البير، واحد عايش في النعيم والاخر في الجحيم عايشين بالسطاطير. والزياده في الاجور لكل شيء كاين العامل الفقير. وعلاش؟ حيت هو ما عنده سلام وزهروا في التماره في التحفير عمروا البناك وزادوا صندوق التوفير والاخر مسكين لقوه خبز وفطير. مصيبه اش يسبقوا شد كيف يدير يوف بلاد القانون راه اوريجين وعايش بخير لانه هو لا بازور كيزاوي حياه كامله به تسير. وهذه هي حاله بنادم الفقير، ماشي الاخر اللي كيرد خرفان عصير واللحم الطار والكلب واللحم المصير والفيلا ورفع طمو من الشعال الكبير والمال في برا عارف الموضوع فين يسير والاستثمارات اكبر برهان في التعبير. وما بقى لخونا الفقير غير الحس القدر في المغرب بلاد الخير. وفي هذا القوم اللي كيدعوا التغيير لكن غير الخاطر ولا يحصل له يسير. والحل هو العمل مع الشعب بكل اشكال التنوير والتعطيل حقوقه شيء جدير وتوفير الحريه والكرامه والعداله الاجتماعيه والرعايه الاخير. لان الفقر كيدير له الكفر والتكفير في شرع الله ماشي كلام الدساتير. ونعيشوا الديمقراطيه بشكل قوي بلا تخدير. وهذه قصيده الفقير في المغرب بلاد الخير من عند حسن الطاهري الزيتوني اللي ضايق مرات الاخير. في الحقيقه باش نختم مداخلتي نوض المخزن عطينا حقنا في هذا الوطن. هذا الشيء راه بزاف وتجاوز الحدود ودار الخنز فيما هو وطني وفيما هو دولي. ورحنا ولينا في الحقيقه كنتنعتوا في هذا الوطن بالحقيقه بشعب انه هذا الشعب راه في الحقيقه كيعيش الويلات وحنا وفي الحقيقه وهذا الشيء راه فضيحه في العالم كامل. كنحييكم من المغرب المنسي المقصي غير نافع الجفره جديه. شكرا جزيلا لكم.